السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أيمن العجمي من قناة تعليم الكهرباء وصيانة الأجهزة المنزلية. احنا معانا النهارده موضوع إصلاح كاتل شاي أو غلاية المية اللي موجودة معانا ديت. طبعا الغلاية ديت معلقة المفتاح الفصل بتاعها بيعلق. إما المية بتغلي لدرجة معينة المفتاح ما يفصلش، المفروض المفتاح يفصل فهو ما يفصلش معانا. هنبدأ نبدأ نغير المفتاح. هنبدأ نشيل العدد اللي موجودة معانا ديت ونشوف المفتاح موجود معايا في اليد دوت. هبدأ معايا أفك المسامير ديت. أدي أول مسمار موجود معايا في اليد، وابدا هشيل معايا الغطا دوت. هو بيبقى كبس، نظام كبس كده. هبدا اشيله كده، وفي مسمارين تحت موجودين معايا هبدا افكهم اهمت. ادي المسمار الاولاني، قرب كده معايا على المسمار عشان تبقى واضحه في الصوره. وادي المسمار التاني اهمت كده. انا معايا فكيت المسمار الاولاني، هبدا اشيل الجزء دوت كده بيتشال معايا بسهوله، وابدا اشيل القطعه ديت، وابدا يطلع معايا المفتاح اهوت. ادي المفتاح فيه سلكين واصلين اتنين. هبدا افك المسمار، في مسمار موجود معايا هنا اهوت، هبدا افكه برضه اشيله اهوت، وهبدا المفتاح يطلع معايا بسهوله كده. هشيل المفتاح كده اهوت، اشيل الكليبس الاولانيه والكليبس الثانيه، واجيب المفتاح الجديد معايا اهوت، واوصل الطرفين التانيين فيه على طول اهوت كده. وصلت الطرفين التانيين، وابدا احط المفتاح تاني في مكانه، واجيب المسمار اللي انا كنت بربطه بمسمار ربط اهوت، واربط المفتاح تاني بالمسمار. بسم الله. كده انا ربطت معايا المسمار اهوت، وهبدا اجيب الغطا بتاعي. طبعا في قلن ليه عدله، اون واوف اهوت. هبدا اركبه كده معايا اهوت، وابدا اجيب الوش تاني معايا، وابدا اركبه برضو بنفس الطريقه اهوت. هقفله تاني اهوت، ونجيب معانا مسمارين الربط اللي انا كنت بربط بهم، وهربط هنا اهوت تاني. بسم الله. ادي المسمار الاولاني اهوت، وهبدا اربط المسمار التاني. ونربط المسمار اللي موجود معانا تحت دوت، ونجيب معانا الغطا تاني نركبه بنفس الطريقه اللي احنا قلناها، وهو نظام كبس اهوت كده ركب مكانه. وان شاء الله هنبدا نجرب الكاتل ونرجع لكم ان شاء الله بعد ما نشوف كده. هنكسر الكهرباء ونشوف ان شاء الله. هنبدا نحط ميه معانا في الكاتل اهوت، نحط كده جزء ميه اهوت، شويه ميه، وهنبدا نجرب الكاتل معانا ونشوف الزرار هيفصل ولا وضعه ايه، الزرار الجديد اللي احنا عملناه. وهنبدا اهوت نشغل الكاتل اهوت كده. معانا اللمبه شغاله اهيت كده. احنا شغلنا معانا الكاتل اهوت باللمبه، وهنشوف عمليه الفصل بتاع الكاتل. هو طبعا ما كانش بيفصل معايا، بدات الميه هي هتبدا تغلي معايا. طبعا هي بتقعد فتره شويه على ما تغلي. على ما الميه تغلي هنرجع لكم ان شاء الله قبل الفصل بحاجات بسيطه ان شاء الله. ادي معانا اهوت الكاتل شغال اهوت، هيبدا يفصل معانا. ادي خلي برده معانا كده الزرار اهوت واللمبه، هيدي تكه كده ان هو بيفصل معايا. كده الكاتل فصل معايا اهوت. ادي كده الكاتل فصل معايا اهوت. ويا رب يكون الفيديو عجبكم وحاز اعجابكم. ولو عجبك الفيديو دوس لايك واعمل سبسكرايب واعمل اشتراك في القناه وفعل زر الجرس ليصلك كل ما هو جديد. مع تحيات ايمن العجمي.